النهارده دي قصيدة أنا كنت كاتبها في عمالين تكرموني النهارده على فكرة. انت ومريم كنت كاتبها في الحاجة الله يرحمها. يعني صحيح. فعلا خلي بالكم لا تعيطوا بس. إحساس فقدان الأم إحساس صعب جدا، وخصوصا إن إحنا كنا بنأثر تأثير عفوي مش تأثير بمزاجنا. مشاغل الحياة وإيقاع العصر والدنيا بتبقى أخدانا، حتى ممكن تكون الأم في بيت واحد وممكن يعدي عليا 3 أيام وما أشوفهاش. يعني كانت فعلا الواحد حس بده بعد فراق الأم والأب. العنوان القصيدة اسمها أرجوك يا أبرم. أرجوك يا أبرم. أرجوك يا أبرمي، خليك رحيم بيها، شممها ريحة المسك وحلو في عينيها، وبأمر الله تعالى حوطها بالحسنات، دفيها نور وحنان من رهبة الظلمات. لا إله إلا الله، الموت علينا حق، اشملها يا الله، انت رحيم وأرق، زين حيطان قبرها للجنة رقيها. أرجوك يا أبرمي، خليك رحيم بيها. أم اللي كانت بتدي من غير ما تستنى المقابل، أم اللي فرشت دفاها وفي قلبي طرحت سنابل. أمي دي كانت عظيمة، شمعة في قلبي تقيل، تحضني كنت أنسى التعب وتهون الصعب الشديد. أمي طفولتي وصبايا، أمي نضوجي ونجاحي، كانت بروحها معايا وسابت لي بصمة في كفاحي، كانت سبب في وجودي حطاني في عينيها. أرجوك يا أبرمي، خليك رحيم بيها. جايز خدتني الحياة وكنت بتأخر يا أمي، كنت المقصر في حقك وانتي تسامحي تضمي. حسيت بقيمتك قوي بعد الفراق والموت، سامحيني يما قوي، رانن في ودن الصوت وانتي تنادي عليا. ما تفوتش امك كتير، فوضت ابوسك واقولك اشوف وشك بخير، اشوف وشك بخير. يا ريتني يرجع زماني تلاقيني والاقيها. أرجوك يا أبرمي، خليك رحيم بيها. كل الشموع تمثيل، أمي اللي كانت حقيقة، أمي ملهاش مثيل، أم البراءة البريئة. يما الفراق لونه قاسي، طعم الحياة صار مرار. يما دموعي في ضلوعي والقلب فيه انتصار. لولا الإيمان بالله إن القدر مكتوب، وإن الحياة ليها موت وفي عمرنا محسوب، كنت افتديتها بروحي ومن الموت أخبيها. وأرجوك يا أبرمي، خليك رحيم بيها.